يو السلام عليكم متابعي قناة مارس تي في. انا وريناكم فيديو جديد اليوم بخصوص الناس اللي تحب تتفرج سينما لي فيديو لي سيري وكاع لو كونتوني فيزوال. بون بزاف الناس يحبوا يتفرجوا لي فيلم جداد مي ما عندهمش كيفاش يديروا يسون اوبليجي باش يروحوا يتيليشارجوا لي فيلم. ما كان لا راح نسهل عليكم هذه المده. بون اليوم راح نجيب لكم 3 سيت ولا 4 سيت، ثلاثة من هذوك ولا زوج من هذوك يديروا يحطوا دي فيديو جدد، والرابع يحط دي فيديو جدد ليشان. الوغ كو كي اين فوا يخرجوا في السينما في نيمبورتو دون الموند راح نسيبوهم في هذاك لو سيت. اي معايا السيت الاول راح نتحدثوا عليه، كنت ديجا من قبل بريزونتيتا وهضرت عليه، هو streamai.com. بون هذا هو السيت الاول تاعنا streamai.com. هنايا عندنا الانترفاس تاع السيت ولا لا باج داكاي. اللي ما على بالوش هادو دي فيلم جدد اجوتي لي فيلم ستريمينغ، هادو لي فيلم جدد غادي تلقاهم في لاباج الاولى. بون لا حبيت تتفرج سي با عندك الفيلم هنايا، تخيل الفيلم اللي تحبه من تحت عندك لو سوتيتراج اللي تلقى فيه اونغلي فرونسي، صافي دير لو فيلم راهو اون اونغلي مي سوتيتري بفرونسي، فيه من تحت فيه ترجمه بالفرنسيه. انا عندك الريتينغ تاعو الفيلم الا كان شباب ولا عندك تنقيط تاعو 5 نجوم 2 نجوم. عندك هنايا لانديكاسيون الاش دي بي تاعو اللي تلقاها هنا اش دي ريب كيف دير جوده شويه مقبوله. بارفون تاعو في دي في دي ريب، دي في دي ريب هي الجوده الجميله اللي قد تفرج بها. هذه اش دي ريب قدرش تلقو ويب ريب سا ديبون. هنا القولادات تاع لو فيلم. بون الا ما كنتش تعرف لو فيلم كيفاش داير ولا لو سيت بلوتو سمحولي، انا لي فيلم سيري ايميسيون اي مانغا. السيت هذا جميل جدا، انا واحد من الناس نستعمله. نروحو ديريكت ل 2016 يحط لنا لي فيلم تاع 2016 ولا 2007 راح نشوفوا لي فيلم تولا اللي خرجوا. سينو نروحو ديرنيير اجوتي ولا نديرو فوار تو راح يطلعونا كاع لي فيلم. هنايا عندنا لي سيري تاعنا نديرو تو لمحبي المسلسلات. عندنا هنايا دي ووكينغ ديد، بيج بونغ تيوري، سوبر جيرل. بون كيفاش نتفرجوا؟ اولا نخيروا لو كونتوني اللي راح نتفرجوه. واش فيلم راح نديرو فيلم باغ اكزومبل ندو مونستر كار، هذا الفيلم جديد اللي خرج. انا هنايا بي امريكان اكسيون فانتازي كي تو لا دات تاعو لي زاكتور. هنا القصه على شويه المحتوى تاعو. وعندنا هنايا انا لي ليان ابلود ماي ستريم اي اوكي بلوتو. الا حبيتو تيليشارجو لو ليان عندك اوت ستريم سمحولي. الا حبيتو تيليشارجو لو فيلم تكليكي هنا تيليشارجو لو فيلم والنافيغاتور تاعك راح يبدا يتيليشارجي لو فيلم. الا حبيت تفرجو ديريكتومون في لو سيت راك تكليكي هنا بليزيور فوا. الا كان في بوبليسيتي ما خدمش معاك هذا لو ليان، ما خدمش معاك ذاك لو ليان، واش دير؟ تروح ماي ستريم نبدلو. فوالا الفيلم ها هو بدا معنا كما راكم تشوفوا. كبروا منا الجوده معنا نقولوا جوده جميله جدا. بون كان هذا السيت تاعنا الاول. السيت اللي غنقدمو ثاني واللي هو ان سيت ما تبقاش تتفرج فيه مي تيليشارجي فيه دي فيلم. معنا فيلم سيري موزيك بي سي كونسول لي جو تو. بون هنايا عندنا لي فيلم اللي راح نتيليشارجيهم ولا نشوفوهم. هادو لي فيلم جدد تلقاهم معنا اغوش. بارفوا لي جاكيت ولا البوشيت تاع الفيلم ما تلقاهاش هنا، مي تلقى الفيلم اجوتوه تلقاه هنايا. اللي حاب يتيليشارجي الفيلم عندك اللوجيسيال تو ما عليه يكليكي على الفيلم. هنا عندك نبذة على القصة تاع الفيلم، عندك لا كاليتي تاعو فوالا اكس في دي اكستريم اولا اش سمحولي اش دي ريب. هنا القيمة تاع الفيلم ولا بلوتو هذه هي اللي ديفيني الجودة تاع الفيلم. الا كان 1 جيجا وطلع من بلوتو من 700 وطلع راح يكون جودة جميلة جدا. عندك هذا تاع الفيلم
باش تيليشارجي الفيلم يلزملك يو تورنت، مع كي تكليكي على تورنت ولا تيليشارجي لو تورنت ولا هو الفيشي ولا لو لين تكليكي هنايا يفتح معاك يو تورنت وتبدا في التيليشارجمون تاع الفيلم ترونكيل اي بي تفرجو بغرضك. هذا السيت تاعنا الثاني. راح نروحو للسيت الرابع واللي هو زون تيليشارجمون. زون تيليشارجمون هذا سيت معروف اللي حاب ثاني تيليشارجي لي فيلم جديد. بارفوا نلقو هنايا لي فيلم مازال ما اجيتوهمش في لي سيت الاخرين، الوغ تقد تيليشارجيهم منا مع لي هذا ماهوش سيت تاع ستريمينغ مي تقد تفرج تقد تيليشارجي منو مع لي تكليكي هنا تيليشارجي لو فيلم ويبدا هنا تخير لو تخيل بلوتو لو ليان اللي حابو، عندك 4 تاع لو ليان تاع لي ليان اي راح يشتغل معك ان شاء الله. لو سيت الرابع اللي حنتكلموا عليه واللي هو المفضل ثاني عندي، نكتبو 1 2 3 موفي كما راكم تشوفوا بوان تي او ولا بوان اس اي اس. راح يفتح معنا هذا لو سيت. بون لو سيت فيه حاجه شابه مميزه ما كاش في لي سيت الاخرين واللي هي نايت مود. فوا تاكتيفي نايت مود لو سيت راح يولي نوار بلوتو لو فون تاعو يولي نوار تكون جميل جدا ماش يضرك في عينيك اوتوماتيكمون. بون لو سيت فيه دي فيلم مازال ما اجيتوهمش في لي بلاتفورم الاخرين، ننصحكم تفرجوا. كاين بيوتي ذا بيست، كاين لايف فيلم تاع خوف شباب، كاين باور رانجرز فيلم جديد، شيبس ما على باليش، كود اوف ويلنس ما على باليش هذا فيلم 3 دي، وكاين غوست ان ذا شيل فيلم جديد. بون هذو الافلام تاع هذا الاسبوع. افلام اللي فاتوا شهر ولا كاين لوغان واللي هو سلسلة اكس مان بلوتو وحدها، عندنا كونغ، عندنا ذا سنيك، عندنا جيت اوت قصة جميلة جدا، عندنا ذا سبيس بتوين اس فيلم جديد فاني خرج هذا الاسبوع، وعندنا جون ويك ننصحكم بتفرجوا جون ويك، عندنا 50 شيد. هذو لي فيلم جديد حصرية راهم محطوطين هنا مازال ما جابوهمش لي بلاتفورم الاخرين. اي بي تلقوا هنا من تحت دوطخ فيلم ميلونجي قدام جداد شويه تحوسوا. كاين مام دي سيري الا حبيتو تشوفوا لي سيري تحوسوا باغ جور. بون كان هذا الموضوع تاعنا اليوم، حبيت نفيدكم اللي حبيت يتفرج واش يحب. بون فوالا تكليكي هنا على الفيلم، عندك انا قصة تاع الفيلم ايتو فوالا تكليكي على بلاي اي بصحتك راك تتفرج في الفيلم ديريكتومون. عندك هنا لي ليان الا مخدمش معاك الليان الاول اللي زوج اللي الثالث وبصحتك. هذا هو الفيلم يعمل معك على بوليجان. كان هذا الموضوع تاعنا اليوم، نتمنى نكون فتناكم. تهلاو في روحكم، نتلاقوا غدا ان شاء الله في موضوع جديد. مع السلامة.